اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم انزل رحمتك وشفاءك في الارض كما ان رحمتك في السماء. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك. اللهم اشفهم بشفائك وداوهم بدوائك. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم يا فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين. اللهم أنت ترحمنا فارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقنا شر ما قضيت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نستجيرك من النار. اللهم أجرنا من النار. ربنا اشرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم آسرنا ولا تؤسر علينا. يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اے اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما. اے مالک روحانی جسمانی تمام بیماریاں دور فرما. اللہ ہر وہ خیر جس کا مطالبہ تیرے پیغمبر علیہ السلام نے کیا ہمیں نصیب فرما. ہر وہ شر جس سے آپ نے پناہ طلب کی ہمیں محفوظ فرما. الہ العالمین ہماری تمام ضروریات کو اپنی خاص رحمت سے پورا فرما. اپنی ذات کے علاوہ کسی اور کا محتاج نہ بنا. اے اللہ ہمارے جو بڑے چھوٹے مرد عورتیں فوت ہو کر تیرے پاس پہنچ چکے اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. اللہم اجعل قبورہم روضۃ من ریاض الجنہ. اللہم ارفع درجتہم فی مہدیین. اللہم نور قبورہم برد مضاجعہم وسع مداخلہم. جئناک شفعاء فاغفر لہم ولا تحرمنا اجرہم ولا تضلنا بعدہم. اللہم فی ذمتک وحبل جوارک فقہم من عذاب القبر من عذاب النار. فقنا من عذاب القبر من عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.